اهلا وسهلا بيكم في قناه صحه وتخسيس. معاكم دكتور حنس حشمت. النهارده يا جماعه نكمل سلسله فيديوهات التوعيه الصحيه اللي ابتديناها مع بعض على القناه. الناس اللي اول مره تشوفنا يا جماعه على القناه بتقدم مجموعه متنوعه من الفيديوهات الخاصه بصفه عامه عن الصحه والتخسيس بصفه خاصه. يا ريت يا جماعه نرجع نشوف المحتوى من الفيديوهات اللي بنقدمه على القناه، ولو عجبنا المحتوى من الفيديوهات ما ننساش نضغط لايك للفيديو ونشترك في القناه ونفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل فتره فيديو جديد خاص بالصحه بصفه عامه والتخسيس بصفه خاصه. ويا ريت يا جماعه ما ننساش نشارك القناه بكل اصحابنا عشان الناس كلها تستفيد. الناس المشتركين معايا واللي متابعينا على القناه عارفين ان الحلقات اللي فاتت كنا بنتكلم على الكحة. الحلقة الأولى كانت عن كل ما يجب معرفته عن أسباب الكحة، حتى الأسباب المجهولة في التشخيص لدى معظم الأطباء. الحلقة الثانية اتكلمنا على طرق تشخيص الكحة، واتكلمنا امتى لازم نروح لما يكون عندنا كحة، امتى لازم نروح للدكتور. وقلت يا جماعة لازم لما يكون في ضيق في التنفس او في ألم او في خشخشة في الصدر ساعة ما باجي اخد النفس، كمان لما يكون في عندي تعب شديد او ارهاق مستمر، الناس اللي عندها كمان صعوبة في البلع وقيء مستمر وسيلان في اللعاب وارتفاع درجة الحرارة وتغير الصوت، الناس دي كلها اللي يكون معاه كحه مصاحب للاعراض اللي انا قلتها دلوقتي لازم تروح على طول للدكتور. كمان في التشخيص قلت يا جماعه ان ارتجاع السائل الانفي المسبب للكحه ما اقدرش اشخصه من خلال الاشعه. كمان التهاب الشعب الهوائيه المزمن اللي الناس بسبب التدخين، اللي بيحصل للناس بسبب التدخين، كمان ده ما اقدرش اشخصه من خلال الاشعه اللي هو البرونكايتس. النهارده ان شاء الله هنتكلم على علاج الكحه عند الاطفال وعند الكبار، وهل بيختلف من عند الاطفال وعند الكبار. هنتكلم على ادويه علاج السعال في المجمل الاجمالي، وهل الادويه دي بابحاث علميه، هل الادويه دي مفيده في علاج الكحه ولا لا. وهنتكلم على ايه العلاجات المنزليه او ايه الحاجات اللي اقدر اعملها علشان اقي نفسي من ان انا اتصاب بكحه، وايه الاعشاب او الحاجات الطبيعيه اللي ممكن انا استخدمها علشان اقي نفسي من الكحه. كل ده هنعرفه في الحلقه دي، ولكن بعد الفاصل. ورجعنا لكم تاني بعد الفاصل، واهلا بيكم مره تاني في قناه صحه وتخسيس. دكتور، ايه هي الادويه اللي احنا بنستخدمها في علاج السعال او الكحه؟ اول حاجه يا جماعه في علاج السعال بنستخدم ادويه مضادات للاحتقان بنسميها النيزل ديكونجستنت او الديكونجستنت. الديكونجستنت دي يا جماعه بنعالج بيها التسييل الخلفي الحلقي الانفي، اللي هو السيلان بتاع الانف، علشان ما ينزلش على الشعب الهوائيه وبالتالي يؤدي الى احتقان الشعب الهوائيه وبالتالي للكحه. كمان بنستخدمه في علاج التهاب احتقان الانف والجيوب الانفيه، لان ساعتها بتضخم الانسجه الداخليه للانف وبتمنع مرور الهواء. الادويه دي يا جماعه بتعمل ايه؟ بتعمل انقباض للاوعيه الدمويه، يعني بتضيقها، بتضايق الاوعيه الدمويه اللي موجوده في اغشيه الانف والشعب الهوائيه، وبالتالي بتطرد السوائل الدم اللي موجوده في الاوعيه خارج الاغشيه المخاطيه، وبالتالي بتسبب انقباض للاغشيه وبالتالي تفتح الممرات الهوائيه ويقدر المريض ساعتها يتنفس بسهوله. من الاخر الادويه دي لما بتضيق بتقلل تدفق الدم للانسجه اللي فيها ورم، فبالتالي بتقلل الورم وبتقلل التنقيط الانفي الحلقي. الادويه دي تشتغل زي حاجه طبيعيه موجوده في جسمي اسمها الادرينالين، دي ماده طبيعيه منعه للاحتقان. الماده دي من المواد اللي بتنشط الجهاز العصبي وبتنشط التنفس وبتنشط الدوره الدمويه عندي، لكن الادويه دي ليها برضو اثار جانبيه زي رجفه، احساس انك انت في نرفزه وفي عصبيه في قلق، بتزود ضغط الدم، بتزود سرعه ضربات القلب. وبالتالي الادويه مضادات الاحتقان يا جماعه ممنوعه لمرضى القلب والضغط والمرضى اللي عندهم جلوكوما في عينيهم والمرضى اللي عندهم صعوبات في التبول. كمان بيمنع استخدامها مع ادويه التخسيس المستورده، خاصه الادويه المستورده، لان الادويه المستورده يا جماعه محطوط فيها مواد شبيهه بتلك المواد اللي هي فيها مضادات احتقان، فبالتالي ممكن تزيد الاثار الجانبيه على الشخص، وبالتالي الشخص ممكن يتعرض لاثار جانبيه خطيره قد تصل للوفاه. كمان من ضمن الادويه اللي بنستخدمها في علاجات الكحه مضادات الفيروسات. لو انا شاكك ان سبب الكحه مصدر فيروسي او فيروس، بعد كده ممكن نستخدم مضاد حيوي في حاله ان الكحه دي كان في اصابه او عدوى بكتيريه. كمان بنستخدم البيتا اجونست. البيتا اجونست ده نوع من الادويه يا جماعه بتوسع الشعب الهوائيه في حاله التهاب القصبات والشعب الهوائيه.
كمان انا بستخدم مضادات الهستامين او اقراص الاستحلاب اللي هي بالمنسول. اي حاجه استحلاب بالنعناع يا جماعه مفيده جدا ان هي تعالج لي الكحه. في اقراص كتيره في الصيدليات موجود، منها اللاريبرو، منها الاستريبسلز، منها البيكتول. اي اقراص بس بالنعناع هتبقى مفيده ان هي تهدلنا الكحه شويه. كمان في ناس بتتمادى، دكاتره بتصف ادويه الكورتيزون، خاصه الكورتيزون الموضعي زي بخاخ البيكلوميثازون. كمان في ناس بتدي علاج لارتجاع المريء، علاج السبب. لو شاكك الطبيب ان السبب في الكحه دي هو ارتجاع المريء. عندنا علاج ردة فعل السعال اللي هو الكاف ريفلكس، عن طريق ان انا بستخدم ادويه بتثبط لي السعال، بنسميها مثبطات السعال او كاف سوبريسن، عن طريق الادويه اللي بتاثر في البرين ستيم او جذع المخ. طبعا دي الادويه دي انا بستخدمها امتى يا جماعه؟ في حاله السعال المؤلم اللي يخلي المريض صاحي طول الليل وما يقدرش ينام. طيب من ضمن المواد المستخدمه في ادويه الكحه اللي دي عباره عن الكودايين، الدايهيدروكودايين، الفولكودين، ثنائي هيدرو كودون، والهيدروكودايين، والكوكايين. طبعا كل الادويه دي داخله جدول فمحظور استعمالها. في عندنا كاراميفين وفي ديكستروميثورفان، والدواء ده ابتدوا خلاص يدرجوه ضمن ادويه الجدول مؤخرا. في عندي ديكسترو بروبوكسيفين، هيدرومورفين، بنزوناتيت. كل الادويه دي يا جماعه للاسف ادويه الكحه فيها ادويه كتير بيساء استعمالها ومعظمها دخلت ادويه الجدول. نخلي بالنا ان ساعه ما يجي لي دور برد او دور رشح بتختفي كل اعراض الرشح ويستمر الكحه لمده عده ايام، ولكن انا ممكن اوقف السعال الجاف بهذه الادويه. لكن في حاله السعال المزمن كان الناس زمان بتستخدم مخدر موضعي اللي هو اسمه السلفيت المورفين، ولكن خلاص نادر جدا ما حد بيستخدمه دلوقتي ممكن يستخدموا مراهم بتحتوي ماده المنسول او الكافور اللي هو الصباع الانهيليشن ده يا جماعه، اللي بيقعدوا يعملوا استنشاق ليه. ده بيخفف الاحتقان بتاع الجيوب الانفيه وبيهدي الكحه. اما لو الكحه فيها بلغم باخد اي حاجه فيها ماده الجوافينيزين او طارد بلغم في حاله ان السعال المنتج او السعال اللي فيه بلغم زاد عندي لدرجه بيأثر برضو على نوم المريض. نخلي بالنا ان في بعض اطباء بيوصفوا الاخناسيا ده عشب، بيقولوا ان هو مفيد في علاج الكحه، او فيتامين سي. نخلي بالنا الاخناسيا وفيتامين سي مش علاجات فعاله لو تم استعمالها بعد ظهور الكحه، يعني لو انا بستعملها قبل كده ممكن تمنع اصابتي بالكحه، لكن وانس ان انا جات لي كحه خلاص دول مش هيبقوا فعالين. طيب رايك يا دكتور في ادويه الكحه المنتشره في الصيدليات؟ اول حاجه يا جماعه طبعا ان شاء الله هتنزل سلسله من الحلقات عن الادويه بتاعه الكحه، لكن في دراسه قالت ان معظم الادويه بتحتوي على مادتين، الديكستروميثورفان والدايفينهيدرامين المضاد للحساسيه. الديكستروميثورفان ده مشتق من المورفين، بيستخدم لتثبيط الكحه عن طريق المخ، تمام؟ والدايفينهيدرامين ده دواء مضاد الحساسيه. لما جم عملوا دراسه ادوا الاطفال قبل النوم بنص ساعه مجموعه ادوها ديكستروميثورفان ومجموعه ثانيه ادوها ماده الدايفينهيدرامين، والمجموعه الثالثه ادوها دواء متحلي بميه، دواء وهمي يعني ميه متحليه بعسل او بسكر. لقيوا ان الدواء المحلي ده ادى افضل النتائج، فاتنشرت الدراسه في مجله الاطفال الطبيه وقالت ان كاس من الميه ممكن يخفف السعال عند الاطفال افضل. دكتور بعد اذنك ايه هي طرق ان انا اقي نفسي ان انا يجي لي كحه؟ لان انا تقريبا طول الشتاء عندي كحه مستمره. اول حاجه اتجنب ان انا اتواصل مع اشخاص يا جماعه بيكحوا، دي اول حاجه. تاني حاجه لو انا عندي كحه احاول ان انا اغطي الفم والانف ساعه السعال والعطس، لان دي طريقه انتشار العدوى. تاني حاجه انظف الحمام بتاع البيت باستمرار واهتم بنظافتي الشخصيه خاصه في الشتاء، لان معظم الناس ما بتهتمش بنظافتها الشخصيه في الشتاء. بعد كده اغسل ايديا بعد ما اعطس وبعد ما اكل على طول يا جماعه، او بعد ما استخدم الحمام على طول لازم الحاجات دي تتم. اتجنب التدخين الايجابي والسلبي، لو انا بدخن اوقف التدخين، او لو انا بيقعد جنبي حد بيدخن احاول اتجنبه او ما اقعدش جنبه. كمان اعمل نظام غذائي صحي علشان اقوي المناعه بتاعتي.
لو كان الكحه سببها الادويه، اخفض جرعه الادويه دي واشوف هل الكحه مستمره ولا لا. طب لو استمرت ممكن استخدم ادويه بديله زي ادويه الكحه، ادويه الضغط اللي احنا قلنا بتسبب الكحه دي يا جماعه. الادويه دي مستخدمه من السبعينات. طب ما في ادويه جديده نزلت مكانها ما بتعملش الاثار الجانبيه اللي هي كحه بتاعه الادويه القديمه، زي دواء كاندي سارتان. ده يعتبر مضاد للجزء 81 من مستقبل الانجيوتنسين، وما يتدخلش مع طريقه تصنيع الانجيوتنسين، فبالتالي ما بيسببليش كحه. او دواء اسمه لوزرتان بوتاسيوم، ده مضاد لمستقبل الانجيوتنسين وبرده ما بيسببش الكحه الجافه. دكتور بعد اذنك ايه الوصفات الطبيعيه عشان نقضي على الكحه؟ اولهم يا جماعه العسل. معلقه صغيره على كوبايه لبن او كوبايه شاي، او ممكن اخلطه بالليمون واضيف الميه واخد منه معلقتين كل ساعتين او 3. ده بيخلصني يا جماعه من المخاط والتهاب الحلق. كمان ممكن اضيف على العسل يا جماعه الفلفل الاسود، احط عليه معلقه صغيره من العسل واخده مره او مرتين في اليوم. انا عايز اقول لكم ان في دراسه نشرت في المجله الدوليه لطب الاطفال وطب المراهقين اللي هو بنسميها الانترناشونال جورنال اوف بيدياتريكس اند ادوليسنت ميديسين، قالت سنه 2007 ان العسل مفيد جدا لانه مضاد لالتهابات الحلق وكمان بيدوب المخاط السميك. كمان يا جماعه لكن نوهنا وبنحذر ان احنا ندي العسل للاطفال اقل من سنه، لان للاسف بيسبب حاله خطيره بتسمى التسمم السجقي. التسمم السجقي ده عباره عن احد اشكال التسمم الغذائيه النادره اللي بنسميها بوتيوليزم، وان شاء الله هعمل حلقه عليها قريب جدا. تاني حاجه ممكن نستخدمها طبيعيا عصير الجزر يا جماعه. عصير الجزر غني بالفيتامينات، ممكن احطه مع العسل، اضرب 5 جزرات مع ميه واحليها بالعسل زي ما انا عايز، واخد من 3 ل 4 مرات في اليوم. عندنا الليمون. الليمون من الحاجات اللي بتخفف البلغم يا جماعه. ممكن احط معلقتين صغيرين من الليمون مع ربع كوبايه ميه واحليهم بالعسل واتغرغر بيهم، اعملهم زي غرغره. تمام. العنب يا جماعه مفيد جدا عشان يخلصني من المخاط ويخليني اتنفس بسهوله. ممكن اكله طازه، ممكن اعمله كعصير، او ممكن اكله كفاكهه عادي جدا، او ممكن اشرب العصير بتاعه او احليه بالعسل، ولو ان هو طعمه بيبقى حلو فمفيش داعي. لكن لو حطيت له العسل بيساعد، يعني كاني بعمل سينرجيزم للدواء علشان يقوي عندي ادويه الكحه. عندنا البصل. ممكن العصير بتاع البصل اخد منه معلقتين صغيرين، احط عليهم معلقتين عسل صغيرين برضو واسيبهم لمده 6 ساعات، وبعد كده اخد معلقه صغيره مرتين منه يوميا. ممكن اعمل خلطه تاني بعصير البصل، اخد معلقتين صغيرين من عصير البصل مع معلقتين من عصير الليمون واحط عليهم ميه واغليهم، واخد بعد كده احليهم ب2 معلقه عسل او زي ما انت عاوز التحليه اللي انت تحبها، واسيبهم لمده 6 ساعات واخد منه معلقه صغيره مره واحده بس في اليوم. عندنا بعد كده الاناناس بيحتوي انزيم البرومالين، وده مضاد للالتهابات ومفيد جدا ان هو يقلل الكحه. علشان كده بقول يا جماعه يا ريت تستخدموه. الاناناس او اكل الاناناس بيخفف من الكحه والتهابات الشعب الهوائيه. طيب دكتور بعد اذنك ايه هي الاعشاب اللي انا ممكن استخدمها علشان اقي نفسي من الكحه او تخفف عندي الكحه لو انا تمت الاصابه بيه؟ اول حاجه الاعشاب يا جماعه مفيده جدا، بتحتوي مضادات اكسده، وظيفتها ان هي بتزود عندك وظائف الجهاز المناعي ومضاده كمان للالتهابات. اول عشب مضاد للكحه الزعتر اللي بنسميه باللغه الانجليزيه الثايم. الزعتر يا جماعه بيخفف السعال وبيخفف التهاب الحلق، كمان بيقيني من مشاكل الجهاز الهضمي والتهاب القصبات الهوائيه اللي هو برونكايتس. بينت دراسه اتنشرت في مجله ابحاث الادويه اللي هو دراج ريسيرش جورنال سنه 2005، قالت ان هو بيحتوي على مضادات اكسده، بيقلل السعال وبيرخي العضلات بتاعه الحنجره وبيقلل الالتهاب والصداع. طب اعمله ازاي؟ هجيب معلقتين زعتر صغيرين واحطهم على ميه سخنه اكني بعمل شاي، واغطيه لمده 10 دقائق وبعد كده اشربه. تاني حاجه من الاعشاب المفيده للكحه الجنزبيل يا جماعه، وده بيان دراسه نشرت في المجله الامريكيه لخليه الجهاز التنفسي والبيولوجيا الجزيئيه اللي بنسميها الامريكان جورنال اوف ريسبيراتوري سيل اند مولكيولار بيولوجي سنه 2013، قالت ان هو مضاد للالتهاب وبيقلل عندي اعراض الكحه. لكن نخلي بالنا يا جماعه ان الجنزبيل من الحاجات اللي بتعمل اضطرابات في المعده وتشعر تسبب لك شعور بالحرقان اللي هو الهارت بيرن.
علشان كده لكن الجنزبيل انا بحبه جدا يا جماعه، لانه من الحاجات اللي يعتبر مسكن طبيعي لجميع الالام والالتهابات اللي موجوده في الجسم. عندنا بعد كده النعناع، ده بيعالج نزلات البرد معروف. عشان كده تم نشر دراسه في مجله Journal of International Society and Sports Nutrition، قالت انه له قدره على تخفيف الكحه علشان بيحتوي ماده المنسول، وماده المنسول ده مضاد احتقان طبيعي بتخفف الام السعال الجاف والحلق. كمان النعناع من الحاجات اللي بتزود سرعه الشفاء من نزلات البرد والانفلونزا. ممكن اعمل ايه؟ ممكن اجيب كوبايه ميه دافيه واحط يعني 3 4 نقط من زيت النعناع اللي موجود عند العطار على الميه الدافيه واستنشقهم يا جماعه، مفيد جدا في انهاء الكحه. عندنا بعد كده التوم معروف ان هو مضاد للفيروسات والميكروبات والبكتيريا لاحتوائه مضاد حيوي طبيعي اسمه الاليسين. طب ممكن اكله في الاكل يا جماعه، ممكن اقطعه على سلطه، ممكن اخد فص توم اقطعه حتت صغيره واخده على الريق الصبح. عندنا العرق سوس معروف جدا، مشروب الناس كلها بتحبه، بيكافح الالتهابات عن طريق ان انا اغليه مع ميه لمده 15 20 دقيقه، بعد كده اسيبه يبرد وبعد كده اشربه. عندنا الكتان، اخد 3 معالق صغيره من حبوب الكتان من عند العطار، احط عليهم 3 معالق اغليهم الاول، بعد ما اغليهم اخد اصفيه واحط عليهم 3 معالق عسل ومعلقه عصير ليمون، واخد منه معلقه صغيره 3 مرات في اليوم من الخليط ده. الكتان يا جماعه مع العسل والليمون له خصائص مضاده للالتهابات ويقيني من الاصابه بالكحه في المستقبل. اخر عشب ممكن من حاجه من ضمن الاعشاب مفيده للكحه الا وهي الكركم. بس الكركم مفيد لمين؟ مفيد للناس اللي بيجي لها كحه نتيجه الجرد اللي هو جاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديسيز، اللي هو ناتج نتيجه ارتجاع المريء. دي كل الاعشاب المفيده في الوقايه من الكحه او بتقلل فتره الاصابه بالكحه في حاله اصابتك بالكحه. الحلقه الجايه ان شاء الله يا جماعه تبقى عن السعال الديكي الخطير ومدى خطورته، وبيجي الناس كتير يا جماعه للاسف الناس مش فاهمه ليه، مع ان احنا بناخد المصل بتاعه يا دكتور واللقاح بتاعه، طب ليه بيجيني تاني؟ وكمان الاطباء بيخطئوا في التشخيص بتاعه كتير جدا، وهتكلمكم على نصائح لا غنى عنها في حاله الاصابه بالكحه لتخفيف اثارها على الجسم. اتمنى ان الحلقه دي تكون عجبتكم. لو اي حد له اي استفسار يكتبوا لي اسفل الكومنتات بتاعت الفيديو، بنرد على كل الناس. اتمنى ان الحلقه تكون عجبتكم. لو عجبتنا الحلقه ما ننساش نضغط لايك للفيديو ونشترك في القناه ونفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل فتره فيديو جديد خاص بالصحه بصفه عامه والتخسيس بصفه خاصه. ويا ريت يا جماعه ما ننساش نشير القناه لكل اصحابنا عشان الناس كلها تستفيد. شكرا لكم، كنتم في قناه صحه وتخسيس، كان معكم دكتور حنس حشمت. الف سلامه.